هذه القصيدة المرثية كلمات الشاعر أبو العاص فالقيثي يعزيبها أكرم مسعد التام وأخوانه بعد وفاة والدهم المرحوم مسعد سعد التام. تقول أبو العاص خال سماح الأيام ولا الزمان الرادي لا سماح أيامه وخبر عبر السواس جاته والألام في موت غالي عزيز في القوم الهما وعظم الله أجرك فاشتاص صام على رحل والدك والشهر على راح الاسراته والموت قدامه دي كان في المحكمة خافوناه الحكام وذي يلف الحبل خايف من اعدامه والحمد لله باك من أمة الإسلام ختم زمانه في الجمع على أسلامه يقول أبو العاص فال خاتمه.